السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. المهم اليوم ان شاء الله ديسيديت باش نخدم دي زيكزارسيس باش تفهموا مزيان داكشي اللي دويت عليه في لا فيديو ديال لي كاركتيرستيك جيومتريك دي غرانيولا، حيت الشرح بوحدو ما كافيش، ضروري من لي زيكزارسيس. الوغ باش ما نطولش عليكم غادا نقرا ليكزارسيس ونشرحو. دونك على بركة الله. On se propose d'étudier un échantillon de sable de masse sèche égale à 1 kg. Le résultat de l'analyse granulométrique est représenté sur le tableau suivant. Donc, كيفما كتشوفوا معايا هنا الطابلو فيه deux colonnes. La première colonne فيها les tamis en millimètres, la deuxième فيها les refus en grammes. Donc, دابا نشوفوا شنو طالبين منا في هذا l'exercice. Donc, le travail demandé, la première question. Calculer la masse des filaires. Donc les filaires هما les fines, هما les éléments اللي كيدوزو لينا من لو تامي 0063، يعني les passants ديال لو تامي 0063. La deuxième question, compléter le tableau de la G et tracer la courbe granulométrique. Donc هاد الطابلو اللي عندنا هنايا غنكملوه، يعني غنحسبوا الغوفي كومولي وغنحسبوا البورسونتاج ديال الغوفي كومولي وغنحسبوا البورسونتاج ديال تاميزا اي ابري غنطراسيو لا كورب ديالنا. دونك باش نحسبوا لا ماس ديال لي زيليمون اللي مشاو لينا في لو تامي 0063، وحنا عارفين بلي هاد لو تامي كاين لتحت وهو اخر تامي عندنا في لا سيري. غنشدو لا ماس توتال اللي عطاونا في ليكزارسيس غنحولوها للغرام حيت عندنا لي غوفي بالغرام، وغنقصو منها لا صوم ديال لي غوفي، يعني غنشدو هاد لي غوفي اللي عندنا غنزيدوهم على بعضياتهم وغنقصوهم من لا ماس توتال، حيت هاد لي غوفي راه باقيين عندنا في لي طامي، اما بالنسبه لي فيلير مشاو لينا مع الطاميزاج. دونك في لا كيسيون الاولى طالبين منا باش نحسبوا لا ماس دي فيلير. Donc les filaires sont les éléments qui passent à travers le tamis 0063 mm. Ça veut dire le diamètre ديالهم صغر من 0.063، يعني لي فين. دونك هما ما طالبينش منا لا ديفينيسيون ديال لي فيلير، انا كتبتها غير باش نوضح لكم شنو هو لو سونس ديال لي فيلير. بعبارة أخرى لي فيلير هما لو تاميزا دو تامي 0063 mm. دونك فوالا لا ماس سيش كتساوي لينا 1 كيلوغرام اللي عطاونا في ليكزارسيس، حولناها لغرام عطاتنا 1000 غرام. دونك لا ماس دي فيلير كتساوي لينا لا ماس سيش موان لا صوم ديال ار اي، يعني لا صوم ديال لي غوفي اللي عندنا في الطابلو. دونك لا ماس سيش هي 1000، عوضناها بالقيمه ديالها، موان لا صوم ديال ار اي، شدينا هادوك لي فالور اللي عطاونا في الطابلو جمعناهم وعطاونا 984. دونك 1000 ناقص 984 كتساوي لينا 16 غرام. دونك لا ماس دي فيلير هي 16 غرام، هي اللي مشات لينا من لي شونتيون ديالنا. دونك بالنسبه لا دوزيام كيسيون طالبين منا نكملوا لو طابلو دو لا جي، عاطينا في ليكزارسيس طامي وعاطينا الغوفي. حنا غنحسبوا الغوفي كومولي بالغرام وغنحسبوا البورسونتاج ديال الغوفي كومولي وغنحسبوا البورسونتاج ديال التاميزا. دونك بالنسبه للكالكول ديال الغوفي كومولي بالغرام كيفاش كنحسبوه؟ دونك الغوفي كومولي باغ اكزومبل ديال هاد لو طامي هذا 2.5، كناخذوا الغوفي ديالو كنزيدوا عليه الغوفي كومولي ديال الطامي اللي قبل منه، يعني الغوفي ديال هاد الطامي هو 161، فوالا حطيتها، زدت عليه الغوفي كومولي ديال الطامي اللي قبل منه. دونك الطامي اللي قبل منه هو 5، الغوفي كومولي ديالو هو 0، دونك 161 زائد 0 عطاتنا 161. نفس الطريقه بالنسبه لي طامي الاخرين، باغ اكزومبل طامي 25، دونك الغوفي ديالو زائد الغوفي كومولي ديال الطامي اللي قبل منه، دونك الغوفي ديالو هو 136 والغوفي كومولي ديال الطامي اللي قبل منه 161 عطاتنا 297. دونك راه ماشي اوبليجي ديروا كيفاش لقيتو هاد الغوفي كومولي، نيشان تحطوا الريزولطا. انا حطيت لكم هكا باش تفهموا مزيان وتعرفوا كل حاجه منين جات. دونك فوالا حسبنا الغوفي كومولي وفي الاخر لقينا 984.
كيف ما لقينا في السؤال الاول لا ماس ديال لي غوفي لا ماس توتال. دونك دابا غندوزو باش نحسبوا البورسونتاج ديال الغوفي كومولي. الوغ بالنسبه للكالكول ديال البورسونتاج ديال الغوفي كومولي كناخذوا الغوفي كومولي ديال داك الطامي كنقسموه على لا ماس سيش اللي عطاونا في ليكزيرسيس اللي هي 1 كيلوغرام، كنحولوها لغرام كتعطينا 1000 وكنضربو في 100. دونك بالنسبه للطامي دو 5 عطاتنا 16.1%. بالنسبه للطامي 1.25 عطاتنا 29.7%. 0.63 47.4%. والطامي 0.315 عطاتنا 77.8%. 0.16 عطاتنا 93%. واخر طامي الغوفي كومولي ديالو هو 98.4%. دونك راه ساهل بزاف وبسيط. كناخذوا الغوفي كومولي ديال داك الطامي كنقسموه على لا ماس سيش وكنضربوه في 100 باش يعطينا البورسونتاج. ودابا ندوزو باش نحسبوا البورسونتاج ديال الطاميزه. الوغ بالنسبه للكالكول ديال الطاميزه كيفاش كنحسبوه؟ كناخذوا 100 كنقصوا منها البورسونتاج ديال الغوفي كومولي. دونك بالنسبه للطامي 5 الطاميزه ديالو 100%، يعني هاد الطامي هذا ما شد لينا حتى شي كونتيتي من الغرانولا ديالنا. دونك طامي 2.5 دونك خدينا 100 نقصنا منها البورسونتاج ديال الغوفي كومولي اللي هي 16.1 عطاتنا 83.9%. طامي 1.25 100 نقصنا منها البورسونتاج ديال الغوفي كومولي اللي هي 29.7 عطاتنا 70.3%. اي انسي دو سويت، نفس الطريقه كنطبقوها على كاع لي طامي. دونك فوالا كملنا الطابلو ديال لاناليز غرانولوميتريك. دابا غندوزو باش نطراسيو لا كورب ديالنا. الوغ بالنسبه لا كورب غرانولوميتريك فوالا رسمتها باش ما نضيعش الوقت وما يجيش الفيديو طويل بزاف. دونك عندي فلاكس دي زيكس لي زوفرتور دي طامي ان ماي كاري ان مليمتر، وعندي فلاكس دي زيغريك بورسونتاج دي طاميزا كومولي. دونك بالنسبه لي طامي عندي 0.063 عندي 0.16 عندي 0.315 عندي 0.63 عندي 1.25 2.5 et 5. دونك كنمشي لشاك طامي وكنشوف الطاميزه ديالو. دونك بالنسبه ل 0.063 عندي 1.6 دونك كنجي هنا كنقلب على 1.6. بالنسبه للطامي 0.16 عندي 7%، دونك كنجي هنا كنقلب على 7. عندي طامي 0.315 الطاميزه ديالو 22.2 دونك كنجي كنقلب على 22.2 كندير علامه. كنجي للطامي 0.63 دونك بالنسبه للطامي 0.63 الطاميزه ديالو 52.3 دونك 52.3 غتكون هنا. طامي 1.25 الطاميزه ديالو 70%.3 دونك غتكون هنا فوالا. واخر طامي اللي هو 5 عندي 83.9 دونك غتكون هنايا. دونك وهاد لي بوين كنربطهم مع بعضياتهم وكتخرج ليا لا كورب كوم سا. اي ابري كندوزو باش نخرجوا لي دوني ديالنا من لا كورب اللي هما لا كلاس غرانولير كويفيسيون دونيفورميتي والكويفيسيون دو كوربور. الوغ نبداو بلا كلاس غرانولير اللي هي بوتيت دي سلاش غراند دي. الوغ بوتيت دي كيفاش كنلقاوها؟ هي لو ديامتر ديال الطامي اللي عنده بورسونتاج ديال الطاميزه كيساوي لينا 5%. دونك فوالا 5% ملي درنا ليها لا بروجيكسيون خرجت لينا 0.1 دونك هذه هي بوتيت دي. بالنسبه لغراند دي هي لو ديامتر ديال الطامي اللي عنده البورسونتاج ديالو كيساوي لينا 95%. دونك فوالا 95% ملي درنا ليها لا بروجيكسيون عطاتنا تقريبا 4.
Alors, d'après la courbe, on trouve petit d égale 0,1 mm. Donc, خرجت لينا صغر من 2 ملم. وحنا عندنا في الكور إلا كانت petit d صغر من 2 ملم automatiquement d كتساوي 0 ملم. Alors, grand d كتساوي 4 ملم. Donc, la classe granulaire de ce granulat est 0/4. يعني أصغر غران في هذاك الغرانيولا الديامتر ديالو قريب من الصفر، وأكبر غران كاين في هذاك الغرانيولا الديامتر ديالو كيساوي لينا 4 ملم. الوغ ندوزو دابا باش نحسبو الكويفيسيون دونيفورميتي. دونك الكويفيسيون دونيفورميتي كيساوي لينا دي 60 سور دي 10. دونك دي 60 هي لو ديامتر دو تاميك، هي البورسونتاج ديال التاميزه كيساوي لينا 60%. وبالنسبه لدي 10 هو لو ديامتر دو تاميك، هي لو بورسونتاج دو تاميزا كيساوي لينا 10%. دونك نبداو بدي 10 غنديروا ليها لا بروجيكسيون على لا كورب ديالنا. دونك غتعطينا تقريبا 0.18. وبالنسبه لدي 60 فوالا حتى هي غنديروا ليها لا بروجيكسيون على لا كورب ديالنا وغتعطينا تقريبا 0.80. Alors le coefficient d'uniformité CU, donc CU كتساوي لينا دي 60 sur دي 10. donc 0.8 divisé par 0.18. donc عوضنا كل حاجة بالقيمة ديالها غتخرج لينا 4.4 أكبر من 2. donc إلا كان الكويفيسيون دونيفورميتي كبر من 2 كنقولوا بلي لا granularité est étalée. alors دابا ندوزو الكويفيسيون دو كوربور. donc le coefficient de courbure اللي هو CC كيساوي لينا دي 30 au carré divisé par دي 10 fois دي 60. donc حنا ديجا عندنا دي 10 وعندنا دي 60 خاصنا دابا دي 30. donc غنمشيو ل 30% ديال البورسونتاج ديال التمييزه غنديروا ليها البروجيكسيون على لا كورب. donc غتعطينا 0.35. alors le coefficient de courbure CC, donc CC كتساوي دي 30 au carré divisé par دي 10 fois دي 60. كنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. دي 30 هي 0.35 au carré، دي 10 هي 0.18 و دي 60 هي 0.8. donc خرجت لينا 0.85. donc CC صغر من 1. alors la granularité est mal répartie. دونك فوالا ليكزارسيس ديالنا كملناه. كيف كتشوفوا ساهل بزاف وبسيط، ما فيه شي حاجه اللي صعيبه، جوست خاصنا نركزوا معاه شويه. الوغ الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، وبالنسبه للناس اللي اول مره كيزوروا قناتي ما ينساوش يتابوناو معايا، مرحبا بهم وشكرا لكم.